تعازينا الحارة إلى الأسرة الأمن الوطني وإلى السيد عبد اللطيف حموشي ولرئيس المنطقة الإقليمية الأمنية بمدينة سلا السيد يوسف بالحاج، وإلى فرقة الدراجين بصفة عامة في المملكة المغربية وفي مدينة سلا بصفة خاصة. ف عرفت واحد الخبر أن واحد الصديق ديالنا كنعزوه كنحترموه ورجل محترم، رجل خدوم كيحب الوطن ديالو، ف سمعت بأنه توفى على إثر حادثة سير بمدينة سلا، وهو أحد رجال يعني الشرطة ديال فرقة الدراجين. فعزاؤنا واحد كمغاربة، والصبر والسلوان للأسرة ديالو الصغيرة والكبيرة والأسرة الأمنية. فنتمنى إن شاء الله المغفرة ليه والرحمة، وإنا لله وإنا إليه راجعون. وتحية خالصة لكل المغاربة الأحرار، المغاربة اللي كيحبوا الوطن ديالهم والملك ديالهم، بشعارنا الدائم الله الوطن الملك. وتحية لكل رجال الأمن المغربي.